بسم الله الرحمن الرحيم. يا رقيب يا حسيب يا كافي يا شافي، يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي، يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا عظيم يا كافي يا شافي، يا حنان يا منان يا كافي يا شافي، يا ديان يا مستعان يا كافي يا شافي، يا جليل يا جميل يا كافي يا شافي، وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي، يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي، يا كبير يا متكبر يا كافي يا شافي، يا علي يا شامخ يا كافي يا شافي، ناصر يا منتصر يا كافي يا شافي، يا طالب يا غالب يا كافي يا شافي، يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي، يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي، سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة إن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، له الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني، الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأظهر، إن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فأعطني، وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعل لي ممن تنتصر به لدينك لا تستبدل به غيري. أمر الله فلا تستعجلوا سبحانه وتعالى عما يشركون، سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري آجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري آجله وآجله فاصرفه عني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رقيب يا حسيب يا كافي يا شافي، يا حليم يا كريم يا كافي يا شافي، يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي، يا علي يا عظيم يا كافي يا شافي، يا حنان يا منان يا كافي يا شافي، يا ديان يا مستعان يا كافي يا شافي، يا جليل يا جميل يا كافي يا شافي، يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي، يا نبيل يا دليل يا كافي يا شافي، يا كبير يا متكبر يا كافي يا شافي، يا علي يا شامخ يا كافي يا شافي، يا ناصر يا منتصر يا كافي يا شافي، يا طالب يا غالب يا كافي يا شافي، يا لطيف يا خبير يا كافي يا شافي، يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي، لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة إن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. له الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين. يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهر. إن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطني. قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعل لي ممن تنتصر به لدينك لا تستبدل به غيري. فلا تستعجلوا. سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء. سبحانه وتعالى عما يشركون. ما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات طويات بيمينه. سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم.
إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري آجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري آجله وآجله فاصرفه عني.